الفاروق ملتي ميديا برودكشن. آليف فيديوغرافي. እንደው ይለኛል ሆዴንም ያባባኛል አንቱን ይለኛል የኔው ሀቢቢ سلام عليكم نبي سلام عليكم نبي يا روحك النبي أنت نوت نبي سلام عليكم نبي سلام عليكم نبي يا روحك النبي أنت نوت نبي سلام عليكم نبي سلام عليكم نبي يا روحك النبي أنت نوت نبي سلام عليكم نبي سلام عليكم نبي يا روحك النبي أنت نوت نبي على زنوك الكدان أنتم بلا المدان صرق يا قدان شراب الحبين سلام عليكم نبي سلام عليكم نبي يا روحك النبي أنت نوت نبي بجوز بهم بصورة بودس بيترى وصف ما يقرأ ولندم كتابي سلام عليكم نبي سلام عليكم نبي يا روحك النبي أنت نوت نبي حاليك بستنيا كم وهي في دللكم مالكن يالكم مدفون حبيبي سلام